السلام عليكم شوبير ديزاد، كالعادة معكم. رانا ولينا نتكلموا غير على محرز، يعني كي على محرز الحدث اللي غادي يدي بزاف الوقت حنا نتكلموا عليه. هو يعمل، هو ما يديرش على الصحافه، ما يديرش منا. هو كان عنده في راسو الطريق تاعو، راسم الطريق تاعو قدامه. Malgré كاين اللي يعرفوا يشوف فيه باللي ما غاديش يروح الفريق، ما غاديش يروح منا. واحد يقول لك غادي يروح لقطر، واحد يقول لك منا، واحد يقول لك منا، واحد يقول لك منا. محرز اغلى لاعب جزائري، اغلى لاعب افريقي، اغلى لاعب في النادي تاع مان سيتي. يعني محرز كبير بالانجازات تاعو، اغلى لاعب واغلى لاعب عربي. باش نتكلموا شو اغلى لاعب جزائري، اغلى لاعب عربي، اغلى لاعب افريقي، واغلى لاعب اول مرة في التاريخ تاع مان سيتي، مانشستر سيتي تشري لاعب غالي بهذه السومه. باش نعطوكم نديروا حوصله، هذه كاع تعرفوها، حنا رانا فرحانين، رانا نتكلموا عليها. محرز اللي غادي ينسينا على هموم تاع المشتى، غادي محرز ينسينا على الهموم تاع المشتى شويه، واحد يريح، تولي تقارع. عندك deux matchs في السيمانه، تريح من راسك، تريح من راسك. ننساو ناهيق نابيح كاع صوالح، نساو البغبغاء، نساو كاع صوالح، قفص تاع الاخرى. خاطش علاه؟ ما عندهم ما يهضروا دروك، ما عندكم ما تهضروا دروك. باش تبغوا، هذا هو اللاعب اللي ذاك الزيرو، ذاك حمار الوحشي قال له ان شاء الله بربي يجي حليلو يصلحه. روح انت درت تحرش جنسي مع ذيك الطفلة مسكينه تاع الجزائرية نيوز ماك سموها. انت يا normalement تنصلح، انت normalement ما تشرفش باش تجي في قفص تاع حيوانات، normalement ما تشرفش تجي في قفص تاع حيوانات وتبان، normalement انت ما تشرفش. هادو يشرفوا الجزائر، هادو ماذا بينا يبانوا، هادو ما بين عجاليها عجالي العجالها، راك تسمع فيا واش راك تسمع؟ العجال عجالي، هذا هو اللي يشرف الجزائر، هذا هو اللي يشرف الجزائر. كاين سبحان الله، حنا نقولوا كاين هذه اللي ما ننساوهاش، كاين نوردين مرسلي اللي الناس الصحافة كاع ما تكلمش عليه. كاين نوردين مرسلي وكاين محرز، كاين زوج في الرياضة الجزائرية. خلينا من المسيرين، في التسيير كاين الحاج روراوة، مكان قدامه مكان موراه، كاين الحاج روراوة كان قدامه مكان موراه، اللي غادي يجيو موراه الإدارة تاعو اللي كانت معاه، بصح هادو باش يجيو موراه مكاش باش نتفاهمو. كاين زوج في الرياضة، كاين نوردين مرسلي وكاين محرز. بعد ما هادو الناس شلنا حديقة الحيوانات، داك القفص اللي يدخلوا للحيوانات، شلناهم شوية بيطردقوا علينا. بلع فمك، ندير لك la grippe، نمرضك، ما تجيش، ما تبانش اليوم، اليوم ما تجيش القفص تاع الحيوانات، ما تجيش القفص تاع الحيوانات تاعي. هيا قلنا باللي كانت قاضباتك la diarrhée، كليت الدلاع مع البطيخ بالطعام، كليت الدلاع بالبطيخ بعد الطعام. هيا قلنا كانت قاضباتك la diarrhée، هذه هي، ولا كليت الدواره. تحيا محرز، نعاودوها ونعاودوها ونعاودوها، تحيا محرز. ومحرز هو اللي غادي ينسي علينا هموم الشتاء، هو اللي غادي يدفينا في المشتى. محرز deux matchs في السيمانه، رحمة ربي، مع مانشستر يونايتد، مع ليفربول، مع توتنهام، مع يا ودي les parties غير مطردين، وب 80 مليون، ما شراوهاش ب4 دورو باش تقولوا بلي غادي يديروا remplaçant ولا حاجه. جابه غوارديولا قال لهم غير هو اللي غادي يسلكني، غير هو اللي غادي نجيب به تشامبيونز ليغ، وغادي يدي على باش غادي يدي، غادي يحطمكم ما تبانوش، غادي يدي زوج خطرات meilleur joueur ولا ثلاث خطرات ولا حتى ربع خطرات meilleur joueur d'Afrique. غادي يدي كيما ايطو، غادي يدي كيما اخر يا توري وكلش، ودروك غادي يديها ربع خطرات، غادي يديها، عقلوا عليها، غادي يديها ربع خطرات meilleur joueur d'Afrique. روحوا لصلاح تاعكم دوشوا له ومسحوا له العرق، يعد الشياته. روحوا عند صلاح، صلاح العرق يسيل له. نشوفوا ذا صلاح تاعكم مع المان سيتي شتا غادي يدير السنة. الحرب بيناتنا، الحرب، والله ما نحبس عليكم. تحيا الجزائر.